السلام عليكم خوتنا من الحداده للحداده، نحييكم كامل، مرحبا بكم مع وزارة العرائس. خوتنا كما عودناكم واش كاين جديد رانا نحط لكم. دخلت هذه الكوفيرطا في ال simple، les couleurs تاعها الهبال خوتنا، هبال الله يبارك ما شاء الله. ال grenat فيها، الروج فيها، كروفات فيها، ال bleu، les couleurs هايلين. tissu تاعها في الخشين دارت في 100,000 خوتنا. عندنا هذه تاع دراري خوتنا، حاجة شابه الله يبارك ما شاء الله، دارت 320,000. هذه la haute qualité خوتنا، حاجة الله يبارك. زيد عندنا هذه ثانيك كوفيرطا في الفلورا خوتنا، الله يبارك ما شاء الله، الالوان تاعها كاع كاينين، راهي دير 290,000. هذه راهي تخلص في المحل ورانا نزيدو نجيبو منها خوتنا. ها هي شو الله يبارك، les designs تاعها fort كاع عراسي كاع، راهي دير 290,000. زيد عندنا هذا ال couvre-lit double face خوتنا، double face حاجة la haute qualité خوتنا، toujours la haute qualité خوتنا، la qualité. اروحوا للمحل وشوفوا السلعة. هذا دار 430 معاه زوج مخايد و couvre-lit في الكبير خوتنا، double face couvre-lit في الكبير. ها هو زوج مترات وثلاثين على زوج مترات وخمسين. زيد عندنا هذا الموديل، ها هو الله يبارك ما شاء الله، هذا في الخشين ثانيك، couette couvre-lit كوفيرطا au même temps deux coussins، حاجة شابه 70 على 50، وال couvre-lit زوج وعشرين على زوج وربعين، الله يبارك راهو يدير 550,000 خوتنا. خوتنا رانا بليده ولاد عيش حاج وجله داخل marché نور. ديروا abonner في القناة تاع اليوتيوب، بارك الله فيكم، نحبكم في الله، والسلام عليكم ورحمة الله.